هل تعاني من أعراض السعال المؤلم والمخاط الزائد أو الاحتقان المخاطي؟ إذا كنت تعاني من هذه الأعراض فإن مستحضر اللبلاب المستخلص الطبيعي المميز من أوراق اللبلاب هو المستحضر المناسب للسعال. يعمل اللبلاب على زيادة المواد المذيبة للبلغم من جهة وتسهيل خروج البلغم، مما يؤدي إلى توسع الشعب الهوائية من جهة أخرى، مما يقلل بشكل ملحوظ من الفترة الزمنية للتعافي من السعال، والأهم بشكل آمن وطبيعي. لا تدع السعال يفسد يومك واستعمل لبلاب.